طيب تعالي كده وريني الحمامات بتاعتك. تيجي تجيب مدرسة بالك قد ايه؟ سيدي دخلت المدرسة؟ بقول لحضرتك احنا شغالين بقالنا أكتر دلوقتي من شهر في تنظيف المدرسة. مين الجمال اللي بتعمل ده؟ ماما المفتاح بتاعنا الحمامات بعد اذن حضرتك. ام بسمة تعالي افتحي الحمام. بتوع الجهات الامير دي؟ يا فندم دي انا على كل العمال بيشتغلوا منها، يعني انا مستنيه عمال دلوقتي يجوني. يعني ايه من فوق لتحت؟ وايه اللي خليك ما بتعيش من تحت لفوق من اليمين للشمال؟ يعني ايه ايه من فوق لتحت؟ مش فاهم. يعني ده مش مكتوب عليه حمام تلاميذ ولا انا مش فاهم ولا انا مش عارف اقرا؟ مكتوب ايه ده؟ ايه ده؟ طب ده اتعمل فيه صيانه؟ هو انت كل حاجه العمال جايه دلوقتي؟ طب امبارح كان فين؟ هو اللي امبارح والاسبوع اللي فات؟ هو انتوا طبيتوا معاه في الدراسه ولا ايه؟ عملنا احنا كنا عندنا حمله طبيب كنا بنغير المدرسه، وبعدين بننقل الفصول من تحت كان عندنا بننقل احنا علشان اسمك كريمه مش كده؟ كريمه محمود. ايه رايك في اللوحه دي؟ لا بص بس عليها ما ليش دعوه بالمدرسه ولا مدرسه. ايه رايك في اللوحه دي؟ بص عليها كده. في اقف كده بس انا كده. بص عليها اللوحه دي معوجه ولا عاديه؟ طب ولما هي معقوله وانت كل يوم بتعدي عليها هنعلم عيالنا ايه؟ اطفالنا واولادنا واخواتنا ايه؟ لما اللوحه اللي متعلقه البنر انتوا معلقينها معوجه هم يعملوا ايه في حياتهم عدل بقى؟ يعني ايه ده ينزل تشرب ميه بقى؟ فاكره زمان كده لما كنا معلم الطلبه ايه بيكتبوا على السطح؟ وين الفصول بتاعتك بقى كده؟ فضل من هنا ولا من هنا ولا انتوا مش عارفين بتخشوا منين؟ طب الباب ده مقفول ليه؟ عشان ايه بقى؟ مفتاحه فين؟ في مفتاح ولا ملوش مفتاح؟ ازاي يعني؟ يا مبسمة ها؟ يعني في كمبيوتر؟ تبع ايه يا استاذ انت بقى؟ تبع ايه؟ تبع المدرسة اللي عليها. شغالة ايه؟ دي رايحة فين دلوقتي كده بس؟ رايحة فين؟ رايحة فين؟ ده المفروض ايه ده بقى؟ ده مكتب الجنس. طب مكتوب عليه كي جي 1 ليه بقى؟ ما هو ما انا بقول لحضرتك احنا كنا دلوقتي المكتب ده كان طبعا كان مكتوب رياض اطفال، ده اللي احنا شغالين فيه من اول. يعني انتوا خط فصل رياض اطفال عملتوه مكتب ليه؟ ما احنا طلعنا رياض الاطفال فوق علشان الدنيا فوق مغوره شويه، احنا كان عندنا هنا مكاتب للاداره. فلما مكتب الاداره مشى نقلها. يعني لا افهمه لا مش عايزة أفهم، فاهمين إيه؟ ارفعي ده كده. النهارده نظفت البيت إزاي؟ شلت النظافة؟